حياكم الله محبين كشتات والسفر والرحلات، وفرنا لكم وجبة جديدة من أدوات الكشتات من ماركة الغافة الإماراتية، ماركة مخصص لصناعة أدوات سفرة ورحلات وونسة. فجبنا لكم وجبة من وجبة قديمة وهم من وجبة جديدة. جبنا لكم فناجين، هم من جنطة مع الأكواب وفناجين همين، وجبنا لكم غلاف مع قنانين بشكل جلدي، وهو عندنا قوري بتصميم ياباني. بعد هواي شغلات أخرى ما شاء الله، تصاميم كلش حلوة مثل ما تشوفون. وهم جبنا لكم عزبات أنواع وقياسات مختلفة، وهم بأسعار مختلفة. وهم جبنا لكم وجبة جديدة من صابون ورقي، وهم عزبة صغيرة، وهم عندنا سيد من أكواب كلش حلوة. وهم جبنا لكم وجبة جديدة من عزبة مال علبة بهارات، ما شاء الله تصاميم حلوة. وإن شاء الله راح ننشر كل أسعار خلال أسبوع وخلال هذا الشهر، فلذلك تابعوا الصفحة للطلب واستفسار، تواصلوا ويانا واحنا بخدمتكم.